السلام عليكم البنات. اليوم غنشارك معكم واحد الفكرة صراحة نفعتني بزاف. كنت بزاف كناخذ الضوء مسوس، حنا كاملين البنات كناخذوا هاد الضوء مسوس باش نستعملوه في les masques وداكشي، ولكن دغيا كيخسر معنا، كنخليوه في نفس البواطه، كنحلوه ما كاين جوج استعمالات كنلقاو انه غمل. شفت لكم واحد الفكرة صراحة رائعة بزاف، اكتشفتها غير راسي صراحة، قلت اجي علاش ما نحيدوش من هنا ونديرو في شي boîte هكا ديال الزجاج محكمة ديال الاغلاق ديال الزجاج. البنات هذه كتخوي فيها الطانون مسوس ديالك، وصراحة راه كيبقى معاك مده طويلة حتى كيتقاضى. انا صراحة دائما كنشري دانون مسوس، واكيد كاع البنات بحالي كنستعملوا جوج ديال الاستعمالات، يعني جوج معلقات بحال هكاك النص ديالو كيغمل هكا، كيبقى ليا مده طويلة بزاف ما كيغمل لا حتى شي حاجة، حتى كنساليه، حتى كيتسالى ليا كامل. كنت صراحة كل مرة خصني ناخذ واحد اخر جديد حيت دغيا كيغمل ليا. والبواطه البنات خاصكم تكونوا غسلتوها déjà ومسحتوها، ما تكون فيها حتى شي قطرة د الماء، كذلك الغلاقه ديالها، حيت قطرة د الماء غتخسر لك الدانون. هكا البنات، وهكا غيبقى لك دانون تستعمليه حتى يسالي. ولا عجباتكم البنات الفكرة ما تنساوش تدعموني ب j'aime و abonner باش تكبر الصفحة ديالنا وباش تكبر القناة ديالنا.